عالسلامة، مرحبا بكم، عيدكم مبروك، إن شاء الله تكونوا عديتوا ويكاند باهي وعيد مبارك. بون صحيح العيد متاع السنة مش كيما عياد قبل، مي كمان الواحد اون سادابت وكا هو الحمد لله. إن شاء الله العام الجاي والعيد الكبير يكون أفضل وخير. بون اليوم لو رونديفو نتاعنا باش نحكيو شوية على البروموسيون تاع لي زادابتاشور، لي زادابتاراب. دونك هذوما لي بروموسيون اللي هبطوا العيد. عندنا الفيزيون ماستر هذه اللي معروفة كحياة اللحم، واللي هي عندها لو سيبور يركب عليه بليزيور اكستنسيون. دونك نبدا entre parenthèses le fusion master c'est épuisé du stock déjà. حطيت لكم هنا على الباج، اما انا فيكو عندي هي توا ديسپونيبل، دونك حبيت نحكي عليها. ما عنديش لي زيكستنسيون الكل، باش نعملوا بها اون روسيت هي ومع لامبريس باش نعملوا لي نوغيتس في ميزون. نعرفوا لي نوغيتس يحبوهم الصغار برشا، دونك واللي نلقاوهم سوغ لو مارشي راهم مقليين، المقلي نعرفوه هو الصحي. اليوم باش نشوفوا كيفاش نعملوا لي نوغيتس وحدنا في دارنا وبطريقه صحيه من غير قليان في الفور. دونك سي اكسترا اوردينير، حتى صغيراتنا نجموا نشاركوهم معنا في لا روسيت. باهي الوغ اش عندنا كيما تلاحظوا هوني دونك لي فيزيون ماستر كيفاش يتباعوا. جست نحط نجاس فوالا. ان فيت يتباعوا عندنا لو سيبور هذايا il est à 59 دينار 500 اللي هو لو سيبور اللي هو هذا هكا نحيوه فوالا. هذا يتباع وحده. دونك هذا لو سيبور فيه من لوطا لو سيليكون هذايا هو اللي مش يخليه يعمل لنا اون فيكساسيون على الطاوله نتاعنا. دونك ما نعرفش كان يظهر بالباهي ولا لا. فوالا دونك هكا ندوروها على الكادنا واللي تشد بالكدا. فوالا نعاود نوريه لكم الفلاش هكايا. هذه كادنا مسكره وهذه كادنا محلوله. دونك احنا هوني عندنا لو سيليكون باش يعمل سيستيم دو فونتوز، باش تحطها على الطاوله نتاعك وماش تدورها على بوزيسيون كادنا، وهكا شدت ما عادش تتحلحز بالكل. دونك لو كانش تكون لا فورس ما تتنحاش. هذه نجمو نركبو عليها بليزيور اكستنسيون. قلنا هذيك تتباع وحدها، اون فوا شريتو كعبه نا با بيزوان تزيدو تشريو حيد اخرين، كل مره تركب لها اون اكستنسيون. باش نجمو نحطو لها، نجمو نحطو معاها l'extension هذيا اللي هي pour faire des frites. دونك هذه نعملو بيها البطاطا الفريت، فيها plusieurs فوالا. انا عندي مثل ما عملتهاش دونك هتلقاك لي جون تاعها اللي يركبوا عليها. دونك نجمو تعملو هذيا تاخدوها، هذيا فيها زوز شبابك تقص الفريت خشينه والا جيده. دونك هذيا كونيكت مانش تحطها وتركب فيها كما قلنا سواء الشباك الخشين والا الجيد. دونك هكايا باش نقصوا على الادابتاراب. شنو اللي الفرق؟ هو سي كو هذايا سي بلو رابيد، تعمل اون كونتيتي كبيره باقل فورس وفي اسرع وقت ممكن. فما اوسي الادابتاراب هذه معناها كيما رحات الفاكهه، فيها بليزيور كون. فيها كون هذيا الادابتاراب، فيها الكون هذيا اللي هي تقص لي غلاسون، تعمل لي غلاسون معناها تعمل دي ترانش دو غلاسون 59 دينار. فما الكون اراب ادابتاراب دونك هذيا ب 45 دينار.
غرو معناها ترحي اما خشين، الرحيه نتاعها خشينه، يستعملوهم جماعه الحلو بالكدا. فما هذيا الكون ابودغ معناها باش ترحي لنا، ما ترحي الفاكهه ترحيها بطريقه جيده. دونك هذيا نستعملوها زاده للحلو، هذيا وحده تبيع 45 دينار. ثم الكون الاخرى اللي هي اترانش ادابتا شيف، دونك نجمو نقصو بها الفقوس والا السفنانيه والا اللي تحب معناها الخضره نتاعك ولا القرع اون ترانش، هذه تتباع ب 45 دينار. دونك هذوما كل كون تتباع وحدها، تنجم كل مره تشريو اون كون، مش لازم تشريوهم الكل بيان سور. ثم هذايا عندنا دونك اش يلزمها، لازم تاخو السيبور بلوس تاخو هذه تريمي اللي هي لا بارتي هذه وحدها طالما. دونك هذه فيها ديجا ليكستنسيون تاع فيزيون ماستر، مي هي تتباع ريالمون وحدها سوما وحده. فوالا دونك هذا لو سيبور قلنا إلي 59 دينار 500. عندنا هذه تتسمى تريمي ادابتا شيف، هذه تركبها ونية تنجم تحط عليها الفيزيون ماستر وبيان تركب عليها ما تركب راها كيما تبدا هذه بوزيسيون اوفيرت، دونك ما يلزمهاش وهي فيرمي وانت تركبها، هذه غلطه ديجا. هذه هاكا لو ديريكت بون. دونك شنو نجمو نعملو، نركبو عليها ليكستنسيون هذه وبيان ليكستنسيون الاخرى اللي هي نتاع الفاكهه هذه. فوالا دونك هذه هكا الحمراء، ومن بعد تحط فيها ليكون اللي تحب. هذوما لي كاتر كون اللي حكينا عليهم توا، هذه ولا بودر جيده والا نتاع لي رونديل نتاع الخضره. سينا ثم اخر، ثم المانيفيل هذه تتباع وحدها بلوس المانيفيل بلوس لو بوسوار، هذوما الزوز يتباعوا هكا مع بعضهم. دونك لي دو هذوما ils sont à 38 دينار 250. هذه لو بري نتاعهم 38 250. دونك عندنا اون بارتي واحده اخرى اللي هي نتاع الكلاس، دونك هذه تركب لها دي زاكسيسوار اخرين اللي هما هذوما يتباعوا. هذه البيس بلوس هذه نركبوهم بيان سور في الادابتارات نتاعنا ويوليو يخرجوا لنا الكلاس. وحده هذه فوالا دونك نحلوها هكا بسيط مانيير. دونك هكايا تركب البيس وتركب هذه نوليو نرحيو بها لي كلاس نتاعنا. دونك نجمو نعملو كلاس في ميزون سورتو لجماعه ديابيتيك مش باهي الكلاس اللي بالسكر اللي موجود سوق لو مارشي، دونك ينجمو يعملو لي كلاس وحدهم في الدار. دونك هذه هكا كلاس. سينو باش نرحيو بها احنا قلنا اللحم، والا نجم تعمل بها للبطاطا هذوما هكا الفوقانيين شبابك نتاع بطاطا فريت خشينه وجيده. وفما اكسسوار واحده اخرى اللي هي البريساغرو. دونك البريساغرو هوني ما عندناش خاطر اكطويلمون فوالا ها هي موجوده بريساغرو هذه. دونك هذه نرحيو بها تو سكي بردقان ولا قارص، تنجمو تعملو سيتروناد والا بامبلوموس. دونك هذه الاكسسوار زاده تتباع وحدها ب 38 دينار. دونك ديما لو ميم سيبور هو اللي باش نركبو عليه الكل. بون انا جو بريفير نبداو بالكلاس. باش نركب فيزيون ماستر نتاعي هذه. دونك ريتوني كيفاش حطيت هونيا الفيس نتاع الكلاس، نعاود نوريهولكم. دونك هذايا الفيس نتاع الكلاس باش نحطو هوني، جوست نسكرو هذيا لاكسيسوار
ندوروها بالفيتاج. عندنا المانيفي هذه نركبوها تتفيس بالفيس. نجيو نحطوها على فاكسيوها، نحطوها بوزيسيون كادنا فيرمي. دونك نحيوها لوبال. انا حضرت عندي لي فريز كونجيلي مديتهم، لازم تمدهم قبل بشويه كو سوا فريز والا كيوي والا تنجم تحط بنان. دونك كل واحد شنو اللي يحب يعمل. باش نعملو توا اون كوب دو غلاس مع بعضنا. فوالا دونك يلزمهم هكا دوبا قعدوا معناها ربيع ساعة من بعد ما يخرجوا من الكونجيلاتور. انا توا تحسهم شادين شوية في بعضهم. فوالا عندنا لو بوسوار هذايا ديما للرحية ساهل. دونك نعملو بيه هكا نحصلو على غرانيت في ميزون. وتحبوا تزيدوا سكر والا بلاش بيان سور. انا مانيش باش نزيد السكر، باش نعملو بلاش سكر. معرفش يظهر لكم والا لا، كان ندور البوزيسيون خيره. فوالا هكا نكملو هذوما 3 كعبات اللي مازالوا. شوف commentaire. Ah, c'est pas en français, Marie. Bon, on parle en arabe, mais je peux quand même vous expliquer. Je suis en train de faire des glaces fait maison, des granits, avec des fraises congelées. Voilà. Voilà le résultat. Les glaces fait maison. Donc, il y a granit. فريز تنجمو تعملو غرانيت بالكيوي، تنجم تعمل فريز بنان، تنجم معناها كل واحد شنو اللي يشتهي. المفيد اون فوا كونجيلي تخرجوه قبل بدا يجي هكاكا يتلين. دونك هذيا الغرانيت نتاعنا. باش نحطوها في الكونجيلاتور. اونتر طون باش نحلوها فيجيون ماسر. دونك نبداو بالبرا نحلو هذه لا بارتي هذه ونخرجوا الفيس نتاعنا، خاطر توا باش نرحي. فوالا باش نرحي لكم توا فيها اللحم المفروم. به دونك هذه نتاع الفاس اون ريكوبير اللي فيها نخلوها باش نجمو نخرجو هذه لا بارتي، سينو ما تخرجلناش بيان سور. باهي نفس الهدية تخيبين وبعد نوريكم كيفاش باش نفرمو فيها اللحم المفروم. عندنا البروس نتاع لي كوبوتي اللي بارفيت باش الفيزيون ماستر. نجمو تغسلو بيها الفيزيون ماستر اللي بارفيت. باهي دونك هذه سايي مليحة الخيمة نتاعنا كيف. دونك باش نعاودو نركبوها دو سيت مانيير. من بعد نحطو
لو فيس نتاعنا هذيا نتاع الفيزيون ماستر هذه توك شغل يرحات اللحم. دونك نحطوها هكايا، نركبوا هذيا الناعورة هكايا، باش نحط شباك جيد فيها شباك خشين وفيها شباك جيد. دونك هذيا باش نركب كيما تلاحظوا. دونك شوفوا ريغاردي لا ديفيرونس، واحد خشين وواحد جيد. انا باش نحط جيد. باه هذيا البوسوار اون فيت هو عباره على تخبيه، معناها تحط فيها رونجمون، نجمو نحطو فيها لي زاكسيسوار كوم سا ما يضيعولناش. باه حاجه اخرى نستعملها كراكليت. نفوا ركبنا هكا ثما بوزيسيون بيان سور فيرمي بوزيسيون اوفيرت حتى في هذه. دونك تركب تدورها، ميلزمناش نكبسوها ياسر سينو تولي تقصقص تولي صعيب الرحيان نتاعها. دونك انا باش نرحي هكا قدامكم ندور. فوالا نحطها بوزيسيون فيرمي. هذه هي المانيفيل نتاعنا، هذوما ما نسحقولهمش كيما. لا نشوف لا كيسيون. يسرى مرحبا بك يسرى. دونك عندي هذوما لي زيسكالوب دو دام باش نفرمو، باش نقص هكا نجودو شويه. شفتوا لو سيزو دو توبروير اللي اكسترا اوردينير خاطر يعاون في القصان كو سوا اللحم ولا خضره. إلي تري براتيك. هاو تشوفوا توا في الدجاج إلي تري براتيك، حتى دجاجه طايبه في التربيه يعاون بالقدا. باه دونك انا خديت 400 غرام، عملت لهم طريف قارص وغسلتهم. باه تو باش نفرم اللحم نتاعي. باه دونك باش نحط اللحم نفرموه. هذه الطاس نتاع سباغيتي ما نستغلوها حتى بوغ لي سالاد، نجمو هكا نجز بيها اللحم ولا حاجه. دونك هذه نحسها مكبوسه شويه دونك نخفها زاده. فوالا باش نحط له طريف بصل هنا الحين معاه. فوالا البصل راهو كيما تحبوا تحطوا تحبوا لا. دونك هذه باش نعملو دي نوغيتس في ميزون. دونك افيك دو بلان دو بولي، de la chapelure, une gousse d'oignon, c'est les poivres. Bien sûr un œuf pour mélanger, pour bien mélanger les nougattes نتاعنا. دونك نعاود بالعربي لي 400 غرام دجاج بالزبط ومعاهم طريف شابلور باش نعملو معاهم عظيمه وطريف بصل ابيك دوبه. دونك هذيا فوالا تسمعوا كالحس كتقصقيزه راهو معناها مكبوس الشباك. ترخف شويه باش متبقاش تقصقز ياسر. نزيد نعمل طرف بصل باش نخرج لها اللي اللحم اللي فيها باش كومسا ما يقعدش فيها اللحم. لو بوسوار هذه اللي اكسترا اوردينير خاطر يعاوننا باش منقعدوش نحطو صوابعنا فيها. كيما قلت لكم هذه ساسير كوم اون غاتليت. دونك فوالا دونك عملت بيها كومسا ولات عباره على غاتليت. فيزيون ماستر كملنا منها. دونك ندور هذا باش نحلها باش نجم نخرج البارتي الفوقانيه ومن بعد بيان سور تتحل تتفرك قطعه قطعه. سي تري براتيك حتى في الغسيل وفي التنظيف. بسم الله سي تري براتيك. باه دونك نحلو هذايا نخرجو هذايا الشباك نخرجو هذه الناعوره. دونك هذايا الفيس نتاعنا براتيكمون ما فيهش اللحم. دونك هذايا تغسل توا. باه نتعداو ليتاب سويفونت. دونك باش نعملو نحيو هذايا
من عرضنا. جو في سالي وغري دونك شويه ملح نحطو. الفلفله كحل هذيا كانت الايامات اللي فاتت في الفان سيري، دونك نجمو ترحيو في الخطا هكا بسيط مانيير وتهبط، والا ديريكتومون دونك هكايا لقيتو. سينون هاك هو وقتاش نرحيو في الخطا جينيرالمون كي تبدا على الطنجره تغلي، كي تبدا على الطنجره تغلي هذيك البخار يطلع لنا في هدايا في الاكسسوار هذا، دونك ينجيه يولي بسيط ما تهبط. وقتها يفو ميو تعمل هكا ترحي تجيبو في الخطا ومن بعد تصبو. دونك نوريكم اهو في الخطا تحصلنا على الفلفله كحل مرحي. نكمل نصبو هونيا فوالا. دونك هذيا باش نزيدوها عظمه، باش نزيدوها الشابلور. دونك عندي شابلور هذيا امبورتي شابلور صفراء، هو يقول لك 50 غرام دو شابلور. بون نجمو نوزنو احنا نبدا فوالا 50 مليلتر بلوتو 50 مليلتر. سي بريسك هكا 2 كويير ا سوب ديزون، وحتى بالعين راهو نجمو نتصرفو. دونك نخلطو الخليط بتاعنا هدايا اللي هو قلنا اسكالوب معناها بولي يا ربي بلون دو بولي معاه عظمه، معاه شويه بصل اللي رحيت، شويه شابلور وملح وفلفله كحل. دونك هذه رحيناه بالفيزيون ماستر حتى ينالو طريف شابلور. وتوا باش نعديوها في لامبريس اللي هي اكطويلمون زاده في لامبريس نتاعنا عندنا موجوده في الفان سيري. دونك لامبريس اللي موجوده في الفان سيري فيها ان سول انسير هو اللي باش نخدم لنا بيه توا. دونك هذايا لامبريس نتاعنا، دونك حكيت عليه هكا النهار. تكون من كور هذايا فيه لا راكليت هذيا، فيه لانسير هذيا فيها 3 زامبو واسعين. دونك هذيا سا سير بور كوم اون اريتوار باش متخليش لا بات ولا لا فارس تهبط. وفما هذيا البوسوار. انا تو باش نجي نحط التابي هكا نحطها لوفون، نجي نسكر بالغاكليت هكايا فوالا. و جو في ويلي شويه هذايا نعملو شويه زيت باش يعاون باش ما تلصقلناش نتعدي لنا اسباب. دونك هذايا جوست نعملو شويه زيت للمول فوالا سي بون. دونك سير كوم فران. دونك انا باش نحط توا الشابلور نتاعنا هذه اللي تحصلنا عليه لي نوغيتس لا فارس هكا. كان عندكم دي كومونتير مرحبا بكم. منعرفش سي كالكان il a essayé les nuggets في maison ou non. تعطيونا رايكم. دونك نجي هكا ننزل دوك فما لاريتوار مش باش يخرج حتى شيء، تحس لاريتوار بدات تتحرك. دونك وقتها احنا نحيو لاريتوار نتاعنا، تشوف لا فارس نتاعك
انت تنزل وهو يخرج. دونك سي بون. توا نعملو هكا باش نقصوها ونهزو نتاعنا. سي بون. توا باش تجي شوفوا التابي نتاعنا فيها 3 بون خرجولنا، دونك قد بعضهم براتيكمون. باش نجي نقص بالغاكليت. دونك كيما تشوفوا هنيا ديجا هي elle est graduée، donc on n'a pas besoin de mesurer. تجي تعمل هكا وتقص. باهي توا واش باش نعمل؟ باش نجي نحطهم في العظم بعد الشابلور. هيكم عملت حاطين عظم وعندي شابلور بيان سور وريتها لكم توا هكا. دونك نهز الكعبة هكا نحطها في العظم ومن بعد نحطها في الشابلور. عندي البلاطو غبور هذايا اللي اكتويلمون توا في الفان سيري. دونك حضرتو باش نحط فيه اون فوا حضروا لي نوغيتس نتاعنا نحطهم فيه. دونك هذه اول كعبه هكايا كيما تشوفوها. نحطها نعدي اللي من بعدها. دونك نعديوها في العظم ومن بعد في الشابلور. هذه الثانية نهزو بهذه الغاكليت. دونك سي تري براتيك. نحطو في العظم من بعد نعديوه encore une fois في الشابلور ونحطوها. دونك نجم نوريكم توا اللي حطوا هذوما. ومن بعد ديريكتومون للفور ا 210 دوغري. انتو الفور نتاعك بيان سور. وتوا باش نكملهم انا. دونك باش نخليكم نكملهم وندخلهم الفور ومن بعد ان شاء الله نصور لكم لو ريزولتا فينال. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. كان عندكم دي زيدي دو ريسيت ولا آية؟ عيدك مبروك آية، عايشك مرحبا بك، عيدكم مبروك سنين دايما. يسرى سلام يسرى مرحبا. Donc Marie, j'espère que vous avez bien suivi le direct d'aujourd'hui. En fait, on a fait des glaces aux fraises et des nuggets faits maison. Donc مرحبا بكم الناس الكل. Merci pour votre attention et à très bientôt.